السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في القناة. اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. كما راكم تشوفوا خوتي وخواتاتي، البلدية تقوم بتهديم كاع اللي كان يستغل الأرصفة ولا دارنا jardin ولا دارنا الاخر هذا social. الناس قلعت تبني ودير jardin، اللي دار حانوت، اللي trottoir كلاوه. هي جات البلدية كلشي قلعته. هذه هي خويا، كما قال طريطوار ما تديش وتدخله لدارك. هذه من التالي، هذه شجرتي، هذه الاخر. تجي تجمع دارك عند الدار، خويا انت دارك لهيه، انت خرجت برا. هذا هو اللي الدولة راح تقوم به، نقي social نيشان. تمام. احياء اخرين ولا يحطوا صناديق ويحطوا الاخر ما يخلوكش حتى ما ينتفوت. هذوك تاني كذلك ومثله، دوك ما راهمش راحمينهم. هي هذه مليحة، هذه مبادرة تاع الدولة اللي دارت بها، والله لا مليحة، عجبتني. نقاو الشوارع بعدا تجبر وين تفوت. هذوك les vagabonds هذوك تاني، تجي فايتة مرا ما يخلو لها هضرة، تجي فايتة بنت ما يخلو لها هضرة، تجي فايتة انت يدابزو معاك. ايش هذا؟ وين تاكلونا؟ الدولة راها جايبتها موراهم، الله يعطيهم الصحة بارك الله. الدولة راها تقوم بالواجب تاعها والبلدية تاعها نقوم. تحية رجال الأمن والدرك الوطني والمجلس الشعبي البلدي اللي يقوم والولاية وقال لهم قوموا مصالح الدولة. وفي الأخير خوتي ما بقى لي نقول لكم شاركوا في القناة، اتركوا تعليقاتكم، فعلوا الجرس ليصلكم جديد. ما بال بكم نتطور. حاجة ما عجبتكمش ولا قولوها لنا في التعليقات، ومرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.